كلنا عارفين مكتبة اسكندرية اللي اتفتحت سنة 2002، بس يا ترى كم واحد فينا يعرف ان في نفس المكان ده تقريبا من اكتر من 2000 سنة كان في مكتبة تانية، مكتبة ناس كتير بيقولوا انها جمعت علوم الدنيا كلها، من فلسفة اليونان لطب الفراعنة لخرايط بابل. مكتبة قالوا انها كانت اكبر مشروع معرفي في التاريخ البشري، وانها ضمت مئات الالاف من اللفائف والمخطوطات. لكن فجأة المكتبة دي اختفت، ما فضلش منها اي حاجة. يا ترى مين اللي دمرها؟ هل اتولعت بأوامر من يوليوس قيصر، ولا ضاعت في حروب الامبراطورية الرومانية، ولا اختفت واحدة واحدة مع الزمن؟ اللي هنتكلم عنه النهارده مش المكتبة اللي احنا شايفينها، لكن النسخة القديمة اللي اتحولت لأكبر لغز ثقافي في تاريخ البشر، مكتبة الإسكندرية القديمة. واللي ضاع جواها يمكن كان كفيل يغير العالم كله. خليك معايا للآخر علشان تعرف أصل الحكاية. Let's go! المكتبة دي اتبنت في عهد الملك بطليموس الثاني حوالي سنة 285 قبل الميلاد، بس الفكرة ما بدأتش معاه هو. صاحب الفكرة كان أبوه بطليموس الأول، واحد من قادة الإسكندر الأكبر. بطليموس الأول لما استقر في مصر بعد موت الإسكندر، الراجل ما كانش عايز مصر تبقى قوة عسكرية أو اقتصادية وبس، لكنه كان شايف إنها لازم تكون عاصمة للعلم والمعرفة، يبقى المكان اللي كل الناس ترجع له علشان تتعلم. ومن هنا جات له فكرة إن ليه ما نعملش مكتبة تجمع كل معارف البشر، مش كتب مصرية بس، لا، أي كتاب، أي مخطوطة، أي نص موجود في أي حتة في العالم لازم يكون موجود نسخة منه في اسكندرية. ابنه بطليموس الثاني عجبته الفكره من بعده وقرر ينفذها بس بشكل اكبر، وبدل ما يخليها مكتبه بس لحفظ الكتب ربطها بحاجه تانية كبيره كانوا مسمينها الموزيون. ودي كانت اشبه باكاديميه او جامعه، يعني مكان يعيش فيه العلماء يشتغلوا فيه، يكتبوا ابحاثهم ويتبادلوا المعرفه مع بعض، مش مجرد رفوف مليانه لفائف برد، لا، دي كانت عقل العالم كله متجمع في مكان واحد. الموزيون ده كان فيه قاعات ضخمه للمحاضرات والمناقشات زي قاعات المؤتمرات دلوقتي، وكان فيه معامل علشان العلماء يعملوا تجارب، وكان فيه غرف خاصه للبحث والكتاب، واماكن سكن للعلماء اللي جايين من بره. يعني اي عالم يجي من اي بلد يلاقي مكان يعيش فيه يتفرغ فيه للعلم من غير ما يشيل هم لا اكل ولا شرب ولا مصاريف. وكانوا بياخدوا مرتبات من الدوله، وكمان كانوا معفيين من الضرائب، وكان بيتوفر لهم كل حاجه علشان يركزوا في العلم وبس. وده اللي خلى الاسكندريه وقتها تبقى زي الانترنت بتاع العالم القديم، اي حد عنده فكره او علم كان يجي على طول. جم علماء من اليونان والهند ومن مصر نفسها ومن بابل والعراق القديم، وحتى في روايات بتقول ان بعض العلماء جم من الصين. اي مكان فيه حضاره او علم كان له مكان جوه الموزيون. ببساطه اللي اتعمل في الاسكندريه كان اول فكره حقيقيه لجامعه بالمعنى اللي احنا عارفينه دلوقتي، بس الفرق انها اتعملت من اكتر من 2000 سنه. طب ايه اللي كان جوه المكتبه؟ الروايات بتقول ان كان في مئات الالاف من اللفائف البرد، بعض المصادر بتقول نص مليون، وبعضها بيقول اكتر من 700,000. الحقيقه اننا مش عارفين الرقم بالظبط، لكن اللي متاكدين منه ان كان فيها كل حاجه: فلسفه، طب، رياضيات، فلك، جغرافيا، تاريخ، ديانات، قوانين. حتى قالوا انك لو عايز تعرف معلومه عن اي علم او اي شعب هتلاقيها هناك. ومن ابرز العلماء اللي ارتبطوا بالمكتبه كان في اقليدس، واللي اتلقب بابو الهندسه، وكتبه هي المرجع الاساسي لحد النهارده. وكمان كان في ارخميدس، الراجل العبقري اللي اخترع نظريات في الميكانيك، واللي بيقولوا انه كان ممكن يرفع الارض لو لقى نقطه ارتكاز. وفي مجال الطب ظهر جالينوس، اللي مؤلفاته عن التشريح والعلاج فضلت المرجع الاساسي للاطباء في اوروبا والعالم الاسلامي مئات السنين بعد. اما في الفلك فكان فيه هيبارخوس، اللي قدر يرصد النجوم ويحاول يقيس حركتها ويعمل جداول دقيقه. يعني المكان ده ما كانش مجرد مكتبه، لا، ده كان فعليا عقل العالم القديم. كل العباقره واهل العلم كانوا هناك يتبادلوا الافكار، يكتبوا كتب، وياسسوا علوم فضلت لحد النهارده. لكن بقى السؤال اللي بيطرح نفسه: ايه اللي حصل للمكتبه دي؟ ازاي اختفت؟ وليه ما فضلش منها غير اساطير وحكايات؟ هنا هنلاقي قصص كتير، بعضها اقرب للاسطوره وبعضها محتمل يكون حقيقي. الروايه الاولى والاشهر بتقول ان يوليوس قيصر هو اللي كان السبب في اول ضربه كبيره للمكتبه سنه 48 قبل الميلاد. وقتها قيصر كان في حرب جوه اسكندريه، والاسطول بتاعه اتحاصر في المينا. الراجل ما لقاش قدامه حل غير انه يولع في السفن علشان يقطع الطريق على العدو. النار ولعت بسرعه رهيبه، ولان المينا كان مليان مخازن النار خرجت عن السيطره وانتشرت. المخازن دي كانت مليانه لفائف برد متخزنه في المكتبه. بعض المؤرخين قالوا ان اللي حصل ده كان يعتبر كارثه، لان الاف المخطوطات راحت في لحظه. لكن على الناحيه الثانيه في مؤرخين تانيين قالوا ان اللي اتحرق ساعتها ما كانش المبنى الرئيسي للمكتبه، لكن مجرد مخازن قريبه من المينا كانوا بيحطوا فيها نسخ مؤقته. اتمنى يكون الفيديو عجبك، ما تنساش اللايك وتشترك في القناه، واستناني في اصل الحكايه الجايه.